بس تيجي بدك تفتح المشروع تبعك، بتفوت على الفايلز وبتلاقي عندك أكثر من نسخة لنفس الفايل، مش عارف أي نسخة هي الصحيحة. كل النسخ تعتبر نسخ صحيحة، هدول اسمهم باك ابس. لما بتيجي تعمل سيف للمشروع تبعك تعمل لك نسخة احتياطية في حالة انه صار اشي للنسخة الأساسية. هسا كيف ممكن انك تقلل من هاي النسخ؟ تيجي على فايل، سيف از، بروجكت. لما بتيجي تعمل للبروجكت سيف تدخل على اوبشنز، عندك الماكسيموم باك ابس اللي هو 3، بتخليها لوحدة، تعمل اوكي، تعمل سيف. هسه هيك بتصير لما بتعمل سيف ما بيعمل لك غير نسخة احتياطية واحدة. السلام عليكم، معكم باسل عناسو من قناة Architect BA، واليوم راح تكون الحلقة الثانية من كيفية تعلم برنامج الريفت. راح ندخل على نفس المشروع اللي كنا شغالين عليه. تمام. اليوم راح نشتغل على أوامر مختلفة. إحدى هاي الأوامر هي الموديل لاين. الموديل لاين هو برسم لك خط 2D أو مستطيل، مربع، أو شكل الخماسي البوليجون، أو الدائرة، أو الآرك، واللي هي بترسمها على شكل 2D. شكل 2D يعني الشكل ما ببين عندك برسمة ال 3D كشكل ثلاثي الأبعاد، يكون مجرد خط. طبعا هاي الخطوط ممكن انك تستعملها كاوتلاين اذا كنت حاب ترسم شغلة معينة وبعدين ترفعها 3D. واذا حابين تفهموا الفكرة اكثر فوتوا على فيديو كيفية عمل الطاولة عندي في القناة عشان تعرفوا شو قصدي. راح نشرح عن انواع الوول. في عندك الاكستيرير وول وفي عندك الانتيرير وول. هاي اكثر الشغلات اللي راح نركز عليها او اللي انت راح تركز عليها كطالب. وبرضه الكيرتن وول، الكيرتن سيستم. تمام. هسا الوول بس تدخل هسا باي ديفولت هو حيكون محطوط لك محسوب بالفيت. يمكن انت ما تعرف شو يعني 4 او 12 او 5 او 6. حاب تعرف كم الثكنس تبعته او المقاس تبعه، بس تكبس على الوول. مثلا هي انتيرير وول، تيجي على edit type. بالedit type ببين لك هاي الصفحة هي التايب بروبرتيز، ببين لك الستركشر. بتفوت عليه بيكون عندك التوتال ثيكنس تبع الوول اللي هو 12 سنتيمتر، وببين لك كمان الماتيريال المستعملة في هذا الوول. فبحكي لك انه مستعمل الجبسن بورد ومستعمل الميتال ستد والجبسن بورد. كيف يعني؟ نرجع نرسم الوول. خلينا نرسمه برا عشان يبين معنا. هذا الوول اللي رسمناه هو عبارة عن جبسن بورد من هاي الجهة الفينش تبعه، وجبسن بورد من هاي الجهة الفينش تبعه. بالنص الكور تبعه أو الأساس تبعه اللي هو ميتال ستد. تمام. وممكن إنك تلعب أنت على كيفك كيف حاب يكون الوول تبعك. كمثال أنت بدك تسوي exterior wall، تيجي على exterior wall، شوف edit type، تعمل له duplicate. duplicate يعني بتعمل له نسخة ثانية، وبتسمي النسخة زي ما أنت بدك. مثلا concrete. تيجي على edit. هسه صار في عنا نوع جدار جديد اللي هو الكونكريت. تيجي على edit، على structure، ببين لك total thickness تبعته 45 سنتيمتر، وببين لك ايش الماتيريال المستعملة هذا الوول. ممكن انت تمسح كل الماتيريال وتسوي ماتيريال جديدة، او ممكن انك تيجي تعمل بس تيجي على الميتال ستاد لاير، تكبس على الثلاث نقاط اللي هون، بدخلك على صفحة الماتيريال. هاي صفحة الماتيريال.
بتختار الماتيريال اللي انت بدك اياها، كونكريت خرسانة، تمام. وعندك الممبرين لاير اللي هو فيبر ريتاردر، يعني طارد بخار الماء، اللي هو بمنع دخول الرطوبة للغرفة واللي بسبب تقشرات للدهان. في عندك الفينش جبسم وول بورد، جبسم بورد. وعندك الثيرمال اير لاير اللي هو بقلل من دخول الحرارة للمنزل. في عندك الاير انفلتريشن بارير اللي هو بمنع تسرب الهواء للداخل. في عندك الفينش كونكريت مازونري يونتس. وفي عندك السبستريت اللي هي بلاي وود شيتنج، اللي هي من خصائصها توزيع الأحمال. تمام. هسا أنت حاب تغير، ممكن إنك كمثال هاي مش محتاجينها، ديليت. هاي مش محتاجينها، ديليت. خلي عندك لايرز زي هيك. صار في عندك البيس اللي هو الكونكريت، في عندك طارد الحرارة، في عندك هون كونكريت مازونري يونتس، هاي اللي هي طبعا الاكستيرير سايد اذا بتلاحظوا، وهون حيكون الانتيرير سايد. فهذا الانتيرير سايد وهذا الانتيرير سايد وهذا البيس، تمام. بتيجي على الاكستيرير سايد، مثلا انت ما بدك اياه يكون كونكريت مازونري يونتس، بدك تغيره. شوف شو الماتيريال اللي انت محتاجها وبتختارها. الآن ما راح نلعب كثير في الماتيريال. هون طبعا زي ما حكيت لكم الثيكنس تبع كل ماتيريال. في عندك البيس اللي هو الكونكريت 15 سنتي. في عندك الكونكريت مازن يونتس هي 19 سنتي، وهكذا. نعمل اوكي. اوكي، هيك صار في عندنا نوع ستار جديد. تيجي على 3 دي بين معك. هي هذا الاكستيرير سايد وكونكريت مازنري، شايفين كيف؟ هذا الانتيرير سايد اللي هو جبسن بورد، تمام. هذا بالنسبة للوولز. طبعا بريف بسيط، او بمعنى اصح هاي الاشياء اللي انتم راح تحتاجوا انكم تعرفوها كطلاب. مش راح تحتاجوا انكم تلعبوا باي اشي بالحيط اكثر من انكم تلعبوا بالثيكنس تبعته وبالماتيريال، تمام. نفس الاشي على الانتيرير وول، ممكن انك تلعب برضو بشكله او عفوا بالثيكنس تبعته. بعدين تيجي عند الابواب. الابواب زي ما حكينا انه ما عندك غير سنجل فلاش. طب انا كيف ممكن انه يكون عندي اكثر من نوع باب؟ تيجي هون في عندك كبسة اللود فاميلي. بدخلكم على هاي الصفحة اللي هي اليو اس امبيريال. طبعا هاي تكون فاميليز جاية مع برنامج الريفت اول ما بتحمله. بتختار، تيجي على دورز. هاي انواع الدورز اللي موجودة. تختار نوع الدور اللي انت بدك اياه. فلنفترض هذا الباب، وبتختار المساحة تبعته أو الهايت مع الوث تبعه. اختار هذا. نعمل باب. تمام، هيك صار في عنا باب. وبرضه نفس الاشي مع الويندو. تيجي على لود فاميلي، تدخل على ويندوز، بتلاقي عندك انواع الويندوز.
تعال على 3D view ببين عندك شكل الويندو. تمام. مثلا الويندو انت شايفها انه كثير قريبة على الارض وحاب ترفعها اكثر. في عندك هون السيل هايت، تيجي بتغيره الى الارتفاع اللي انت بدك اياه. هنفترض 75 سنتي، هي هيك صار 75 سنتي ارتفاع عن الارض. طبعا راح نعدل على الجدران اللي عندنا، خليها كلها بارتفاع up to level 2، هي top constraint up to level 2. طبعا كيف عملت سلكت لكل الجدران مع بعض؟ تكبس على الجدار، كنترول على الجدار الثاني، وكنترول تكبس على الجدار الثالث، وهكذا. تمام. هسا في عندك الكومبوننت زي ما حكينا، هي ممكن تكون الاشجار، ممكن تكون الفرنتشر الداخلي تبع البيت، سواء من تواليت الى غرف النوم الى الطاولات، كل اشي. تيجي برضو نفس الفكرة، تكبس على لود فاميلي عشان تلاقي، لانه باي ديفولت ما راح يكون عندك غير هدول الكومبوننتس، فانت بدك اكثر من هيك. تيجي على لود فاميلي، شو الفاميلي اللي انت بدك اياه او شو الفاميلي اللي محتاجه. مثلا انا بدي، هاي اول اشي بنفوت على فرنتشر، بدي بيد بدروم، بدي اعمل بدروم. تلاقي عندك انواع البدرومز اللي موجودة، تختار البدروم اللي بدك اياه، او بتختار الفراش اللي بدك اياه، بتحطه بالمكان اللي بدك اياه. هسا مش معقول انه الفراش يكون نص البيت، فانت تيجي على وولز، بلش تقسم البيت على راحتك. مثلا تيجي هون على الانتيرير، هون لهون. مثلا هاي حتكون غرفة نوم، هاي ممكن تكون مطبخ أو غرفة الضيوف مثلا. عندك هاي ممكن تكون غرفة نوم ثانية مع حمام. حمام مشترك بين الغرفتين. هون على هاي سيجمنت، يصير هذا مدخل للغرف. تيجي برضو على دور، بدك تحط باب للغرفة، البواب اللي عندك مش كافيين، لود فاميلي، اختار نوع الباب اللي بدك إياه. ريزيدنشال، أي نوع باب. الباب نفس الإشي للغرفة الثانية. ممكن إنك تيجي تمد الحيط شوي، تكبس على الحيط وتشده. طبعا احنا مش عم نشتغل على قياسات معينة، عشان هيك يعني قاعدين بنشد بالباب، مش عم نشتغل بشكل أكثر بروفيشنال. تيجي على السنجل فلش، تحط باب هون. تمام. هيك صار عندنا الشكل
الوضع الحالي. طبعا راح يطلع لك في العادة انه بيحكي لك اذا بدك تحفظ الشغل اللي انت قاعد بتعمله، تحكي له save the project عشان يكون في عندك نسخة من البروجكت تبعك. هاي الشغلة طبعا منيحة بالريفت انه ما بتحتاج كل شوي تعمل سيف للشغل تبعك. تمام، ممكن نعتبر هاي هيك. تمام، ممكن نعتبر هذا هيك الشكل النهائي إلى الآن، يعني لحد الآن يكون في عندك ممكن هاي تكون مثلا guest room kitchen مطبخ مع أو لا، ممكن تكون عندك هاي هيك kitchen مع غرفة قعدة، يكون عندك هاي هيك غرفة ضيوف، ممكن تكون برضو غرفة الضيوف مع حمامها. هاد هيك خلي هاد هيك مدخل للحمام. صار في عندك هون صار في عندك هون الكوريدور اللي بدخلك على الجست روم او على البيت، على الصالة مع غرف النوم والحمام. هيك صار الشكل المبدئي. تمام. هسا مثلا انت بدك تعمل روف للبيت تبعك، تيجي هون تختار روف، بتسوي روف للبيت. بس قبل ما بتسوي الروف في عندك السيلينج، هي هون السيلينج بلانز. شو الفايدة من السيلينج بلانز؟ السيلينج بلانز في مراحل متقدمة، إذا أنت بعدك طالب سنة أولى كمثال، في المراحل المتقدمة راح تحتاج للسيلينج بلانز عشان راح تحتاج للسيلينج، لأنه السيلينج هو البلان اللي ممكن إنك تركب عليه الإضاءة. فأنت لما مثلا بتكون عندك تسليم لمشروع معين وعم تعمل رندر للمشروع، ممكن تكتشف إنه الرندر تبعك كله ما في إضاءة. ليش؟ لأنه أنت مش مركب إضاءة على المشروع تبعك. تيجي على ceiling and make لأنه can't make extrusion هون قادر يعمل ceiling. أوكي، أيوه تمام. ممكن إنه نمسح الحيط ونعمل واحد جديد. تختار السيلينج. تمام، هيك صار السيلينج عندنا موجود جاهز. تمام، أنا هسه ركبت السيلينج، كيف بدي أركب الإضاءة أو كيف بدي أعمل الروف؟ كل هذا راح يكون معاكم بالحلقة الجاية. معي أنا باسل العناسوة. وإذا حسيتوا أنكم استفدتوا من الفيديو اعملوا لايك، شاركوه مع أصدقائكم، سووا سبسكرايب.